حصة اليوم العين وما أدراك ما العين. أنا على قد الحال، مزوجة وربي رزقني غير بواحد الوليد، راجلي جاب لي خدام في الصباط، الحمد لله مستورين كيف ما ربي قسم لينا، راضين بحكم الله. ولدي انا اصلا ما قارياش والاب ديالو ما قاريش، ولكن كل عام كيجي هو الاول في المدرسه، اللهم لك الحمد، لدرجة ان الناس كيبقى يقول لي فين كدية، اشنو السوايع كديري ليه، وانت اين niveau عندك. وليت كنخلي ولدي يفهمني الدرس اللي هو فاهمه، باش الا سولوني العيالات قدام المدرسة نعرف كيفاش نتجاوب معاهم. وليت كنكذب، كنقول لهم راه مرة كنعاونو انا، مرة كيعاونو باه، راني مقيده في واحد السوايع. وليت كندير بزاف ديال المبررات باش ولدي يتحمى من الاعين اللي مسيطرة عليه وتابعه. واحد النهاريات رجع من المدرسه، مالك حنيني؟ راه دارني راسي. واخا سيدي، جلسنا حطينا الدري صافي على اساس ان راسو غادي زعما يفوتو، راس ما بغاش يفوتو، داز له الدم من ودنيه، كيغوت بواحد الغوات ما كاينش. ديناه كنجريو للسبيطار، داروا ليه الشبكة في الراس وداروا ليه بزاف ديال العلاجات، لقاو ان من قوة الضغط داز له داك الدم. تعالج، مبقاش باغي يرجع للمدرسه، قال لك ماما المدرسة اللي غادي تخسرني روحي ما بغيتهاش. بقينا كنعانيو انا الاب ديالو باش نخليه يتجاوز ديك المحنة ويتقبل الموضوع، ولكن لقينا الصعوبات مع الناس اللي حولنا ومع الدراري اللي معاه في المدرسة والامهات اللي معاه في المدرسه، كلشي بريتي جيتي واشنو غتكمل العام، ما غتعاودش العام، غادي تكملو، يعني ساهد العام غتكون انت هو اول واحد في المؤسسة. علاش يا الناس؟ نتوما عارفين بان كيقولوا عندنا النص اللي في المقابر بسبب العين. وليد صغير وربي هادية عاطي واحد المستوى من الذكاء، علاش غادي نتبعوه؟ علاش غادي ناديوه؟ علاش مني كنذكروا شي شخص كيتميز بشي صفات ما كنذكروش الله؟ علاش ما كاينش في لساننا ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يحفظك، الله يكمل عليك، الله ييسر ليك، الله يحميك؟ علاش جيتي رجعتي غتعاود العام؟ علاش؟ الفم اللي كيقول زمر يقول تمر، والفم اللي غادي يأدي خوه المسلم في صابي على الاقل تذكر الرحمن. عطر فمك باذكار الرحمن، اسماء الله حسنى معروفة. ما كنتيش قاري وما عارفش اذكار الصباح واذكار المساء، قول اخويا لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، انا لله وانا اليه راجعون، حسبنا الله ونعم الوكيل في الشدائد. مالكم؟ العين حق، والسحر هو مذكور، النبي عليه الصلاة والسلام لم يسلم من السحر. أنا اللي كندوي معاكم، أنا 8 سنوات كنعاني من تكال السحر المأكول، فالله يجزاكم خير. أنا كنقول غير القصص، فلست مسؤولة عن الناس اللي كيعاودوا ليا هادوك تجارب ديالهم خاصة، عانوا فيها، تألموا، عاشوا أوقات صعيبة، عاشوا فترات كتوجع القلب بمعنى الكلمة، ما كتلقايش لها مصطلحات باش تعبري فيها على الأذية اللي خداوها مع عند الناس كيكونوا من المقربين أو اللي حاسنين ليهم أو اللي مدخلينهم دارهم أو اللي خايفين منهم الله للأسف واللي معاونينهم، كتلقايهم هما اللي مأذينهم. فرجاء خاص، رجاء خاص، حتى اتساع الناس اللي كتلقاها ديما تابعك، الناس اللي غادي يسلم عليك سلام لاباس، فين غادي، منين جيتي، شنو درتي البارح، علاش كتسولني في حياتي الخاصة، حياتي الشخصية دائرة حمراء خوا فيها، ما خاصش شي واحد يتجاوزها. نقدر ندوي معاك ونسلم عليك ونسول على صحتك، على وليداتك كي دايرين، في حدود الجرأة او حدود الصداقة فقط لا غير، ولكن ما عندكش الحق تجرأ عليا فين غادي، فين جاي، اشنو كليت، اشنو درت، واشنو درت البارح، واشنو من مشكل عندي، واش بيني وبين راجلي، ولا بيني وبين خويا، ولا بيني وبين با، ولا ودوك النبازات شعالت العوافي. تقاو الله، شحال من وحده كانت طاحت في الفخ انها كتبقى تعاود الاسرار ديالها في بيت الزوجية وطلقات. شحال من وحده كتعاود داكشي اللي بينها وبين امها. كاينه عندي حاله ديال ام كرهات بنتها، وكاينه عندي قصة ديال بنت جرات على امها بسبب التخلويض ديال بعض الناس، وما استوعباتش بان داكشي اللي دارته في ديك الانسان راه هذيك راه الام ديالها. فرجاء خاص، احنا ولينا في واحد الوقيته كلشي كيخاف من شي، لان ما بقاش الامان. بمعنى اصح. ان اللي كيبغيه مصلحته فيك كيجي تقرب لك بكل السبل. Une fois ياخذها، خداها بالطيب، خداها بالعنف، خداها بالسحر، خداها بالاذيه، خداها بالتخلويض، خداها بالشتات، خداها بتحرام رزق، بخسار السعوده. انا الله لا يسامحه، واحد من المصبانه في دربنا القديم اللي كتجي عنده، ماشي اللي خدام معاه، الله يخدم معاه، الله يعمرها دار، هذاك الراجل بالذات اللي كيمشي يسول على شي بنت الناس خسر السعودة ديال شحال من الوحدة ونسى بان عنده وليدات وعنده بنيه. الله لا يسامحوا لينا، خسر بزاف السعوده. عوض سيدي انت ما تقول هذيك ما مزياناش ولا خايبه، انت ما عارفهاش، ما عاشرهاش، ما عارفهاش باش مربيه، كتعرفها غير من بعيد. علاش ما تقولش كلمة طيبه؟ اللهم يسر، الله ييسر، الله يكمل عليكم، الله يعاونكم، الله يعطيكم الثبات، الله يعطيكم الذرية الصالحه. ادعو لاخيك المسلم بالدعوة الصالحة باش ربي انت الا جاب لك شي حد يسول على اهل بيتك حتى هما، كيف ما درتي دوك بنات الناس غيجيب ربي اللي يدير لك لبناتك. علاش ديما اش بغيتي بفلانه؟ ويلي كانت مع فلان ودارت وفعلات وتركات. علاش الاحكام المسبقه؟ علاش كنكونوش معاشرين الناس وكنقولوا عليهم افظع الحوايج؟ علاش كنخسروا السعوده؟ مسكينه الدريه مادة يديها الحنة وكتسنى وكترجى رب العالمين انا يجي لها ولد الناس اللي يسترها ويكون بها ويخاف فيها الله وتولد مع وليداتها، وتجي نتيا من اخر الدنيا حيت ما كتحمليهاش، ما بينك وبينها حتى شي حاجه، راه حتى الاسم ديالها ما كتعرفيش، mais كتشوفها في الحمام، كتشوفها في الصالون، كتشوفها في السويقه، حيت ما كتحمليهاش كتخربقي ليها كل شيء بسبب الهضرة ديالك. كاينين اللي كاع كيدخلوا الديور كتدخلك بحال الوسواس القهار وكتشتت لك الشمل، ولادك في جهة وراجلك في جهة وانتي في جهه، وحوايجك ما عارفاش تلبسيهم مقلوبين ولا مقادين. يا ربي تسترنا من شر الخلق، يا ربي تسترنا من شر الناس اللي عندهم الخبث والسواد والشياطين في روحهم. راه شوفي اي حاجة كداوى، ولكن اللي عنده الحاجة خايبة في داخله عمره ما يداوى. اللي عنده الشر كيتفنن فيه وكيستلذ بالاذيه الناس، هذاك راه عمره ما يداوى. الله ينجينا وينجيكم من شر الخلق.